السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي وصديقاتي، ازيكم عاملين ايه؟ وحشتونا. هنبدأ الفيديو بتاعنا طبعا زي ما تعودنا بالصلاة على ذكر سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هندعي ربنا في بداية الفيديو: اللهم ارفع عنا البلاء والوباء، اللهم احفظ المسلمين في كل مكان، اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. حبايب قلب اخواتي واصدقائي اللي بيشوفوا قناتي لاول مره، فضلا منكم طبعا وليس امر، ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب عشان كل جديد يوصل لك. فضلا منكم طبعا ومش امر. حبايب قلبي طبعا عبوده بيصبح عليكم، صبح عليهم يا عبوده، قول لهم صباح الفل على عينكم. حبايب قلبي اخواتي الجداد معايا في القناه، اهلا بيكم، نورتوني وشرفتوني واسعدتوني بكلماتكم الجميله اللي بتكتبوها لي، ويسلم لي حضوركم يا رب. بعد اذنكم كومنتوا في محتوى الفيديو، انا من عيني هرد، بلاش كومنتات محظوره بالله عليكم، وانا والله العظيم هرد التعليقات كلها عشان دي امانه انا هتحاسب عليها. لان زي ما انتم عارفين الكومنتات المحظوره بتضركم وبتضرني في نفس الوقت، فبلاش كلمات محظوره بالله عليكم. ان شاء الله النهارده انا جاي لكم بفيديو خفيف كده ان شاء الله. طبعا النهارده يوم السوق عندنا، النهارده يوم الاحد يا جماعه، بس انا مش هذكر لكم النهارده تقريبا 21/11 او 22، مش فاكره بصراحه. تمام، انا هنزل لكم الفيديو قريب عشان طبعا الاسعار بتتغير وبتختلف، عشان ما تقولوش ايه ده الفيديو ده تصوير قديم او كده، هنزله لكم على طول ان شاء الله. طبعا انا جاي لكم في فيديو الحاجه اللي انا جايباها من السوق، واقول لكم على الاسعار، وان شاء الله انا هاخدكم جوله في السوق ان شاء الله، هصور لكم كل حاجه على الطبيعه، هصور لكم كل حاجه وانا نازله السوق وبشتري، وطبعا والاسعار من بق البياعين وكده ان شاء الله. وهجي لكم جوله بسوق عند سوق الطيور ان شاء الله. بس ادعمونا بلايك عشان نستمر ونجيب لكم كل جديد ان شاء الله. احنا عندنا سوق الطيور بتاعنا كبير برضو، ده بيبقى يوم الاحد سوق لوحده، فشجعوني بلايك عشان انزل لكم ان شاء الله بجوله في سوق الطيور مع الاسعار باذن الله. تمام، هنبدا ان شاء الله بالرمان. الرمان النهارده يا جماعه شايف نفسه علينا الرمان النهارده ان شاء الله الكيلو وربع ب10 وب10. الرمان شايف نفسه علينا، انا جايباه الاسبوع اللي فات كان ب5 جنيه، الاسبوع ده الكيلو وربع ب10 وب10. تمام، الطماطم بقى الا الطماطم بقى هي مجنونه فعلا زي ما بيسموها، هي كل يوم بسعر. الطماطم ديت ب10 جنيه اهو زي ما انتم شايفين، بسم الله ما شاء الله، شايفين الحبايه وجامده وماسكه نفسها اهي. طبعا لما تيجوا تجيبوا الطماطم هاتوا الحبايه اللي هي عاطيه بخضار دي، عشان بتبقى طبعا في الاكل مسكره. تمام، دي المعلومه ديت طبعا بتاعت مامتي. الطماطم بالذات اللي هي الحبايه اللي بتبقى مشبحه دي بتبقى مسكره في الاكل لو انت هتاكلها من غير صلصه ومن غير حاجه. طبعا ومعانا الموز اهو زي ما انتم شايفين، الموز ده انا جايباه كيلو وربع ب10، طبعا هو ما فيهوش اي حاجه اهو زي ما انتم شايفين، ديت حته في القشرايه بتاعته، ده كيلو وربع ب10، انا جبت كيلو وربع. الفلفل طبعا زي ما انتم شايفين، انا اتغلبت في الفلفل، وانا ما بحبش حد بصراحه يضحك عليا. انا في نزلتي من السوق سالت عليه، فالراجل قال لي كيلو ونص ب10، بصراحه هو كان شكله مغري، جبت منه ونزلت بعد كده السوق من جوه لقيته ب5 جنيه، بس كان نفس احلى من اللي انا جايباه كمان. بس بصراحه زعلت انا اما ياخد مني الحاجه بطيب خاطر احسن ما ياخدها غصب عني. الحاجه الوحيده اللي اتغلبت فيها بصراحه الفلفل. تمام، انا جبت الكيلو ونص ب10 وهو كان ب5. الخيار بقى نيجي بقى عند الخيار كان ب5، والخيار ده انا جبته ب6 جنيه اهو زي ما انتم شايفين. طبعا الخيار ده ينفع للمخلل ولكل حاجه اهو. الف سلام عليك يا ست الكل. الخيار ده انا جبته ب6 جنيه اهو زي ما انتم شايفين، ده ينفع للمخلل، وانا جايبه فيه بعد خياره كبيره طبعا عشان السلطه وكده. تمام، البرتقان بقى اهو زي ما انتم شايفين. انا طبعا البرتقان يا جماعه اديكم معلومه، طبعا انا عارفه ان في ناس كتير مننا عارفينها وفي ناس ما يعرفوهاش. طبعا المعلومه دي من ست الكل او ست الحبايب زي ما بنقول. طبعا بتقول لي هات البرتقانه اللي جلدتها ملسه او ناعمه، تمام، علشان تبقى في الاكل مسكره وطعمه معاك. تمام، والبرتقانه الصفراء اللي هي تبقى جلدتها ناعمه خالص وملسه. تمام، العنب بقى، العنب ده كان ده انا جايباه كيلو وربع ب10 وكان فيه كيلو ونص. تمام، انا العنب برضك شايف نفسه علينا الايام دي، انا مش عارفه الاسعار مالها شايفه نفسها علينا الايام دي ليه طبعا استفندي برضك المعلومه التانية اللي والدتي برضك علمتها لي، ان نجيب السفندايه اللي هي جلدتها خشنه، عكس البرتقال خالص اهو. يعني السفندي اللي جلدته خشنه علشان طبعا تلاقيه مسكر معاكي في الاكل، وتلاقي الفص يطلع معاكي بكل سهوله، لكن هتجيب السفندايه اللي هي الملسه ما بتبقاش مسكره في الاكل.
تمام. وانا بحب اجيب انا بحب اجيب السفنديه الكبيره بصراحه، ما تعرفوش بقى هي فروغيه عين ولا ايه، انا بحبش السفنديه الصغيره رغم ان هي في الاكل برضو بتبقى حلوه وكل حاجه، بس انا ما بحبش السفنديه الصغيره. هو طبع كده مامتي علمتهولي اللي انا اجيب السفنديه الكبيره، وبجيب كل حاجه الحاجه الحلوه، اما تكون الحاجه غاليه نص جنيه مش مشكله. تمام. البصل ده انا جبت البصل ده ب5 جنيه، كان فيه اللي هو اللي عليه القشر، كان الكيلو ونص ب10. تمام. البصل ده ما فيهوش اي حاجه، هو القشريه بتاعته اهي بس زي ما انتم شايفين، لكن هو ما فيهوش اي حاجه، احنا كده كده بنقشره. فانا بصراحه جبت ال2 كيلو ب10، هو كان ب5. تمام. البطاطس بقى يا جماعه ارخص حاجه في السوق خالص هي البطاطس. تصوروا البطاطس كانت ال4 ب10، وانا جايه الراجل كان بينادي عليها بجنيه، اقسم بالله الراجل كان بينادي عليها بجنيه. الا البطاطس ديت اللي هي الحاجه الوحيده اللي رخيصه في السوق. طبعا الجزر انا ما جبتش جزر لان انا مش محتاجه الاسبوع ده، بس كان ب5 جنيه وب4 جنيه. والبتنجان برضو كانت 3 ب10، انا ما جبتش لان عندي في التلاجة من جوه. تمام. والبلح ده انا جبت البلح ده كان الكيلو ونص ب10. اديكم معلومه بقى برضو مامتي معلمها لي او مرات خالي معلمها لي الاثنين، يعني البلحه الحمراء قوي اللي هي البلحه الكبيره الحمراء قوي دي اللي هم بيضحكوا علينا ويقولوا عليها زغلول، دي ما بتبقاش زغلول، دي بتبقى مغسوله بميه بخل. تمام. تيجي تاكليها تلاقيها يعني ايه بتخلي البق يمسك في بعضه زي ما احنا بنقول كده. لكن البلحيه دي شايفين البلحيه ديت هي مش حمراء قوي، بس بصراحه انا بحب اجيب البلحيه اللي هي المشبحه دي، اللي هي جزء منها احمر وجزء اسمر، دي بتبقى مسكره. وفي نفس الوقت عشان ايه والدتي ما بتحبش الحاجه الجامده تعرف تاكل منه، انا بصراحه كمان انا بحب البلحيه اللي كده، ما بحبش اجيب البلحيه الجامده خالص. تمام. انا جايبه البلح ده الكيلو ونص ب10. انا طبعا غاسله كل حاجه عشان احطها في التلاجة زي ما انتم شايفين. الكوسه دي برضك اهي زي ما انتم شايفين، بسم الله ما شاء الله، تنفع للمحشي وتنفع لكل حاجه. انا جايبه الكوسه دي برضك انا جايباها ال3 ب10. انا برضك الراجل اللي انا جبت منه الفلفل كان بيقول لي عليها برضك الكيلو ونص ب10. بصراحه انا استغلتها، انا جبت الفلفل بس انا استغلت الكوسه، فطلعت قدام لقيتها نفس الكوسه وال3 ب10، يعني كان فرق كيلو ونص برضك، يعني مش حاجه بسيطه. تمام. فاحنا مش لازم اول ما ننزل السوق يعني اللي احنا نشتري، لا احنا نسال 1 و2 و3 بياع و2 و3 لحد ما نوصل لايه نلاقي السعر كله زي بعضه نشتري. يا جماعه هي مش مساله والله الفلوس او كده، احنا طبعا في ايام ربنا الاعلم بها، ربنا يا رب يفكها على المسلمين اجمعين، بس ايه مساله كمان يا جماعه اللي احنا ما نسمحش لحد يضحك علينا. تمام. يعني احنا نسال عن الحاجه مره و2 و3 وما نلاقي السعر زي بعضه نبدا نجيب. ليه؟ انت بتاخد حقك تديني حقي، انا ما انت بتقول لي الحاجه مثلا ب10 جنيه انا باخدها زي ما تمام يا جماعه زي ما بياخدوا حقهم يدونا حقنا، انا بحب كده. يعني انت بتقولي الحاجه ب10 جنيه انا باخدها ب10 جنيه. انا ما بصراحه يعني نادر لما بفاصل مع حد، ما بحس ان الحاجه غاليه ببدا افاصل. تمام. لكن لما بحس ان الحاجه كلها سعر واحد ما خلاص انا باخد زي ما بيقول لي. طبعا حبايب قلبي ديت ورق الكرنب انا مصورها لكم فورتين قبل كده. طبعا ده انا بجيبه يا جماعه الشكاره ب10 جنيه، ده اللي مش هقول لكم بصوا الحماء الرومي والبط والفراخ بيعشقوا حاجه اسمها خضره، انا بجيب لهم الشكاره دي يوم الحد ب10 جنيه مليانه كده. طبعا مامتي بتقطعه وانا بحط لهم على الاكل بتاعهم، بصراحه بتخلي الحوانه بسم الله ما شاء الله تتقل معاكي وتزيد، لان الطيور بتحب الخضره زي ما انتم عارفين. طبعا انا جبت سردين برضك، بس انا ما صورتوش معاكم السردين بتاعي جوه، انا جبته ب15 جنيه سردين بلدي، ان شاء الله هنقليه النهارده. انا كنت مسقليه معاكم قبل كده بس يعني ايه انا مرضتش مش هطول عليكم الفيديو. فلو عجبكم الفيديو بتاعنا بقى حطوا لايك وما ودلوقتي حبايب قلبي زي ما انتم شايفين الطيور بتاعتي اهو انا علفتها، شايفين بسم الله ما شاء الله. طبعا يا جماعه زي ما انتم عارفين انا مربيه بط بلدي او بط مسكوفي وفراخ بلدي وفراخ فيومي ورومي زي ما انتم شايفين. وطبعا وعندي فراخ انا مش عارفه سلالتها زي ما قلت لكم، في ناس بتقول لي هندي وفي ناس بتقول لي لا نوعين تانيين اللي هو الديكين دولت، الديك الابيض والديك المشبح ده. وعندي فرخه سمراء برضو اهي اللي هي جنب الرومي دي لو انتم شايفينها اهي اللي هي عند الروميه البيضه دي اهي زي ما انتم شايفين.
وشايفين حبايب قلبي انا عندي القطط هنا بسم الله ما شاء الله متربيه مع الطيور بتاكل، ومتربيه مع الطيور من وهي صغيره. دي قطه، دي تاني قطه يا جماعه. انا عندي قطه تانية ودي القطه التانية اهو زي ما انتم شايفين. بصراحه انا لما بقعد عند الطيور والله العظيم مبقاش عايزه انزل. انا بخلص شغلي قبل ما اطلع عشان اطلع ما انزلش من عندهم الا ممكن بعد العشاء بعد المغرب. المهم ما بيبقاش ورايا حاجه تحت. عبد الله ابن اختي قاعد يقول له روح خد لك روح كل يعني. ايه حبايبي الفرخه اللي ورا الديك دي بصراحه الفراخ ديت انا قصقصت، انا في جزء منهم قصقصت الديل بتاعه فمش راضي يطلع، مش عارفه ايه السبب. اهو الديك ده منهم انا قصقصت الديل بتاعه. والفرخه البيضه دي زي ما انتم شايفين الاربع فرخات دول سلاله واحده. كانت طبعا سلاله الفراخ البلدي بتاعتي انا كنت وديت البيض بتاعهم مكنه التفريغ، فدومت كان النتج بتاعهم الفرخه السمراء والفرخه البيضه والديكين دول. او زي ما انتم شايفين انا طبعا قصقصت الديول بتاعتهم يا جماعه. بصراحه مش عارفه ايه السبب ان هي ما طلعتش. البلدي انا بقصقصه وبيطلع على طول، بس دولت بصراحه بقصقصهم بقالي اكتر من شهرين والديول بتاعتهم مش راضيه تطلع، او الريش بمعنى اصح. شايفين هما بيتشكلوا طبعا على الاكل، هما بيموتوا في الخضار والله العظيم. بالذات الرومي بيموت في حاجه اسمها خضار. انا طبعا حاطه لهم الاكل وحاطه لهم عليه تنظيف الخضار. فعشان حبايب قلبي النهارده ان شاء الله طبعا انا قلت لكم السوق عندنا طبعا هنعمل رز صياديه او رز بالبصله زي ما انتم شايفين اهو. طبعا انا قطعت البصله بتاعتي وحطيتها تتحمر اهي في شويه زيت او سمنه اي حاجه او زبده اي ماده دهنيه عندي تمام زي ما احنا متعودين يعني. ومعايا الرز بتاعي انا غسلاه وحاطه له ملح. ومعايا السمك بتاعي اهو السردين انا نضفت البطن بتاعته ونقعته في خل وليمون اهو زي ما انتم شايفين. انا منضفه البطن بتاعته كلها. انا ببقى اجيبه وبملحه او بخلله بس انا ما خليتوش النهارده اهو. انا منضفه البطن بتاعته ونقعاه في خل وليمون وملح وكمون تمام كده علشان ايه يعني ما بينفعش السمك ده يتعمل له تتبيله وكده. وفي نفس الوقت ان شاء الله برضك لما نيجي نحط الدقيق او نقلبه في الدقيق وكده يعني واحنا رايحين نقليه برضك هتبقى في تكايه تانية ان شاء الله عشان السمكه تبقى ايه كلها مملحه معاكي وما تبقاش ايه دلعه او ملهاش طعم يعني تمام. هنحمر البصله بتاعتنا وهنرجع لكم تاني. طبعا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين انا البصله بتاعتي حمرت اهي. في ناس بتحبها بيضه عن كده بس على حسب الرغبه بتاعتك. انا بحبها حمرا عشان تدي للرز بتاعي لون. في ناس بتحط عليها طماطم، لا انا ما بحبش احط عليها طماطم. هنحط طبعا عليها ميه زي ما انتم شايفين كده. طبعا حبايب قلبي احنا حطينا ميه على البصله اهو زي ما انتم شايفين طبعا. وهنسيبها تغلي تاخد غلوه على النار عشان بحيث ان الميه تمتص اللون بتاع البصله فتدي للرز اللون بتاعك اللي انت حباه تمام. طبعا الميه بتاعتي غلت اهي. هنبدا نحط الرز ونقلبه بقى دلوقتي حبايب قلبي. احنا حطينا الرز بتاعنا اهو زي ما انتم شايفين. طبعا انت بتبقي معاهده الميه بتاعت الرز بتاعتك، بتبقي عارفه الرز بتاعك بياخد كميه ميه قد ايه فبتحطي له كميه الميه اللي هو محتاجها تمام. انا هسيبه بقى يغلي مع نفسه ونروح لحاجه تانية. طبعا يا جماعه انا معايا الدقيق بتاعي اهو بتاع السمك. انا حطيت عليه شويه ملح وشويه كمون وهقلبهم في بعض. وطبعا وهنقلب السمك فيهم بس دولت عشان يدوا للسمك تمليحه كده ما يطلعش دلع معاكي. دلوقتي حبايب قلب الرز بتاعي نشف اهو زي ما انتم شايفين. انا هوطي عليه النار وانا حطيت الزيت بتاعي للسمك اهو. ده زيت يا جماعه مكن آلية. انا ببقى اصفيه وبحطه في اي حاجه يعني. ولما باجي بقلي فيه مره تانية ما برميهوش. طبعا يا جماعه انا حطيت السمك بتاعي اهو على النار. وده كان غدانا النهارده تمام اهو. عملنا احلى طبق سلطه زي ما انتم شايفين. ويا رب الفيديو بتاع النهارده كده يكون خفيف وينول اعجابكم اهو. الرز لسه حتى بيدخن والسمك لسه انا لسه منزلاه برضك من على البوتاجاز اهو. شجعونا بقى وحطوا لنا لايك. نشوفوا وشكم في فيديو تاني. هاتوا وحشونا والسلام عليكم ورحمه الله. يلا
ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب وحرك الجرس عشان كل جديد يوصل لك. ايوه شجعوا عبده بقى بالسنتين الواقعين بتوعي دول. وديكوا رمان. وشايل لكم طبق الرمان اهو. وديكوا رمان. يلا نشوف وشكم في فيديو تاني. هتوحشونا. هديك رمانة. يلا نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه في امان الله وحفظه. متشيش